كيفاش وقع بنتي؟ قلت لك كان في الدار. انا كنت ما كايناش في الدار، جيت ما عنديش الخبز، خرجت نسخر لقيتو هكا غاب حدا الدار. قلت له انس، قال لي نعم. قلت له طلع ولدي غادي نتعشى وغادي نجيب الخبز. سخرت مشيت جبت الخبز، طلع للدار، حطينا العشاء كنتعشاو. عنده باها توفى ليه هادي 4 شهور وشي 10 ايام هكاك. انا عاد حيت الابيض، انا كنت شاده وكنخليه معايا هنا، حقاش ما كنخرجش في العشية، شي مور المغرب ما نخليش يخرج، فهمتي؟ مازال ملي كانوا خوتو هنايا كانوا هما زعما دخل بحالك دخل بحالك، كيخافوا من هاد المشاكل، ما كيخاف منهم. ملي ما كاينش خوهم والوالد ديالو توفى، بقيت انا. صافي قلت لك هاد 4 شهور كلها و10 ايام واللي شاده انا، تا هو حاطاه حدايا ما نخليش يخرج، فهمتي؟ غير من هاد المشاكل كنقول ما ها وصلت عليه البلا. هي هذيك. قلت له طلع يتعشى، حطينا العشية وكنتعشى. شنو السبب جبدنا الموت؟ ما الموت باه عاد مات، مازال في خاطرو. ما تجبدو، قال لنا ما تجبدوش با، ما تقولوش، ما تفعلوش، الله يرحمه ويوسع عليه. كنقول له ولدي الموت علينا فرض، بقى فيه باه، حتى انا غادي نموت، انت غتموت. هذا حط الخبز من يدو وخرج، خرج مدمع بعينيه، ما بقى فيه باه وصافي. خرج، منين خرج ديك الخرجه خرج، قلت صافي خليه دابا يرجع. بقى داك العشاء فوق الطبلة، خليه دابا يرجع، كلينا حنا وخلينا له. منين جا واحد شوية صافي انا فرشت ليه بلايصتو، فرشت انا بلايصتي، قلت هو يدخل السيد. حتى جاو الدراري كيعيطوا ليا، خالتي خالتي، اي كيصوني، وشنو كاين، واش كاين فلان، كاين فلان على خوتو جوج هنا. علاش ولدي شنو كاين؟ عطينا نمره التليفون. علاش؟ غيقول لي علاش. هو كنسبق عندهم بحال اللي كان عندي احساس، ياك لاباس؟ قال لي غير انا صرا تعداو عليه شي وحدين وشنو واش. ايوا شنو كاين؟ قال لي راه ضربوه ودابا فين راه؟ قالوا لي راه مشى للكوميساريه. صافي لبست جلبتي انا وعيالات خوتو، حيت رجالهم ما كاينينش، اختو. مشينا كنسبقو موراه، كنلقاوه عند البوليس، الحاجب ديالو مقسوم، ما نقولكش الضربة محلولة بالسيف. المهم البوليس قالوا لي صافي خليه، غير شافوه قال لك، بزاف الناس تما، انس كيسلموا عليه، انس كيوقع لك، انس كيوقع لك، انت درويش هذا، علاش داروك بحال هكا، علاش تعداو عليك؟ صافي قالوا لي البوليس خلينا نديروا خدمتنا، صافي خرج برا خلينا نديروا خدمتنا. صافي داروا مساكن خدمتهم. كديك الساعات داروا اللي داروا، انا كنت برا، عيطوا على l'ambulance هزاتو، كنت نسيت la carte ديالو اللي جيت ديتو له. تبعونا تا ولاد الحومه مساكن الله يخلف عليهم. جابني واحد الولد بالموتور، ديت la carte ديالو عطيتو لهم، لقيتهم مركبينو في l'ambulance غادي يديوه. مشى معاه خوه الكبير ومشى معاه ولد عمو، غرزوا له في باب الحديد وجابوه. لغد ليه غادي يرجعوا لعندهم يعطيونا ديك الشهادة، هذه شهادة ولا اش كيقولوا لها طبية. وليت رديناه مشيت.